مثلت بالمسرح، فبقى المسرحية عجبتهم، حكوا معي انه بدهم يعملوا معها مقابلة قناة التلفزيون ولا ولا. هلا قرايبين جوزي ما كثير بعرفهم، يعني حماي كان يعني لا يعني لا هو ما رح اقول لك انه اكثر من جزرة، انه انا يعني بحس انه التاريخ وقف، يعني عندي التاريخ وقف على 21/6/2013، يمكن لانه تغيرت حياتي، تغير دوري بالحياة، تغير انه انا يعني ما عدت بس ام، صرت ام واب. هلا داريا كانت اخر شيء حتصير مدينة. كمان حتى الاسبوع هذا طلع عم نشتغل بالوراق. وانا بحكي مع اهلي، بحكي مع اهلي بعد 4 سنين لو عم تعايش عم تحاول. انا هلا يعني كنت هاي انه صار معنا شيء هون بلبنان، قدر طالع.